ايش خيركم؟ كل ما احن لكم وجي القاها سودة قلوبكم، تجرحوني وانسى وارد والقى الزعل بوجوهكم. ما ضوجتكم بالحكي تضوجون ليش بخلقي؟ شو مغصر وياكم انا تنشفون ريجي بحلقي؟ انا كنت من ما امر يزعل علي الصرقي، العيب شي حنن وجي ما ادري عايب وفقي. ثقلت عليكم شوفتي وحنت الغير عيونكم، ايش خيركم؟ نيتكم اختلفت علي واسمع حكي المو ثوبي، حسيت من شفت